كانت شمال أفريقيا قبل ظهور الإسلام أرضاً غنية بالثقافات والحضارات، امتدت عبر سهولها وجبالها وشواطئها إمبراطوريات ودول تركت أثرها على أرضها وشعبها. حكم الرومان المنطقة لقرون، تاركين آثارهم في المدن والمعالم. بعد الرومان سيطرت القبائل الأمازيغية على شمال أفريقيا، وعاشت حياة تعتمد على الزراعة والرعي. اشتهرت هذه القبائل بشجاعتها وحبها للاستقلال، وعرفت بتقاليدها. انتشرت في المنطقة ديانات كالمسيحية واليهودية، بالإضافة إلى بعض المعتقدات الوثنية. تميزت الحياة الاجتماعية بتنوع كبير، مما أدى إلى إرث ثقافي غني ومتنوع. مع بداية القرن السابع الميلادي بزغ فجر جديد في سماء شمال أفريقيا. حمل هذا الفجر معه رسالة الإسلام، دين التوحيد والمساواة والعدل. انطلق المسلمون الأوائل من شبه الجزيرة العربية يدعون الناس إلى عبادة الله الواحد الأحد. وصلت جيوش المسلمين إلى مصر بقيادة عمرو بن العاص، ففتحوها ونشروا فيها الإسلام. ومن مصر اتجهت أنظار المسلمين نحو الغرب، حيث بلاد المغرب العربي. كان وصول الإسلام إلى شمال أفريقيا نقطة تحول كبرى في تاريخ المنطقة. لم يقتصر تأثير الإسلام على الجانب الديني فقط، بل امتد ليشمل جميع جوانب الحياة. بدأ نور الإسلام ينتشر في أرجاء شمال أفريقيا، حاملاً معه رسالة السلام والمحبة والتسامح. في عهد الخليفة الراشد عثمان بن عفان توجهت أنظار المسلمين نحو فتح بلاد المغرب الأقصى، وكان من بين قادة الجيوش الإسلامية القائد عبد الله بن جعفر بن أبي طالب، المعروف بشجاعته وإخلاصه. تميز عبد الله بن جعفر بشجاعته وحكمته، وكان يضع الخطط المحكمة لتحقيق النصر. قاد الجيوش الإسلامية بنجاح، ففتح العديد من المدن والقرى، ونشر الإسلام في أنحاء الجزائر، حيث أصبحت جزءاً من الدولة الإسلامية. لم يكن عبد الله بن جعفر قائداً عسكرياً فحسب، بل كان داعياً إلى الله، حريصاً على نشر الإسلام بالحكمة والموعظة الحسنة. داعياً إلى الله بالحكمة والموعظة الحسنة، ساعياً إلى كسب قلوب الناس وعقولهم. تميزت فتوحات عبد الله بن جعفر في الجزائر بالطابع السلمي، معتمداً على الحوار والتفاوض مع السكان المحليين، ودعوتهم إلى الإسلام بالحكمة والموعظة الحسنة، مما جعل من فتوحاته نموذجاً يحتذى به في نشر الإسلام بطرق سلمية. تقع مدينة قسطنطينة على بعد 200 كيلومتر شرق الجزائر العاصمة،
وكانت تعرف باسم إيكوزيوم في العهد الروماني. تميزت بموقعها الاستراتيجي على الطريق الذي يربط بين الشرق والغرب وبين شمال إفريقيا وجنوب أوروبا. كانت قسطنطينة مدينة مزدهرة في تلك الحقبة، تشتهر بحصنها المنيع وأسوارها العالية. اشتهرت بتجارتها وزراعتها وصناعاتها اليدوية، وجذب جمالها الطبيعي وتنوع ثقافتها العديد من التجار والمسافرين. كان سكان قسطنطينة خليطا من الأمازيغ والرومان، وكانوا يعتنقون ديانات مختلفة كالمسيحية واليهودية وبعض المعتقدات الوثنية. حكم المدينة حاكم محلي كان يتمتع بنفوذ كبير بين سكانها. عندما وصلت جيوش المسلمين بقيادة عبد الله بن جعفر إلى أسوار قسطنطينة، كانت المدينة محصنة ومستعدة للدفاع. لم يلجأوا إلى القتال، بل اختاروا نهج الحوار والمفاوضات السلمية. أرسل عبد الله بن جعفر وفدا إلى حاكم قسطنطينة يدعوه إلى الإسلام ويعرض عليه شروط الصلح. استقبل حاكم قسطنطينة الوفد بحسن ضيافة، وأبدى اهتماما بما جاءوا به، واستمع باهتمام إلى ما جاءوا به، مدركا أن هذه المفاوضات قد تكون فرصة لتحقيق السلام. أدرك حاكم المدينة حكمة المسلمين وعدالتهم، وفضل السلام على الحرب. دارت بين الطرفين مفاوضات جادة تناولت شروط دخول المدينة في الإسلام وحقوق السكان. تميزت هذه المفاوضات بالاحترام المتبادل والرغبة في التوصل إلى حل يرضي جميع الأطراف. أظهر عبد الله بن جعفر حكمة بالغة، وعرض على أهل قسطنطينة شروطا عادلا تضمن لهم حياة كريمة، كفلت لهم حرية الدين والاعتقاد، وحفظت حقوقهم وممتلكاتهم، مما جعل الاتفاقية مقبولة لدى الجميع. أمام حكمة المسلمين وعدالتهم، قرر حاكم قسطنطينة الدخول في الإسلام هو وأهل مدينته. كان لهذا القرار أهمية كبرى، حيث أصبحت قسطنطينة أول مدينة جزائرية تدخل الإسلام طواعية. دخل أهل قسطنطينة في الإسلام أفواجا، وعم الفرح أرجاء المدينة. بدأ المسلمون في تعليمهم مبادئ دينهم الجديد. أمر عبد الله بن جعفر ببناء مسجد في المدينة ليصبح مركزا لنشر العلم والإيمان. رحب سكان قسطنطينة بالمسلمين وعاشوا معهم في سلام وأمان. بعد دخول قسطنطينة في الإسلام، تحولت المدينة إلى مركز لنشر العلم والمعرفة. بدأ المسلمون في بناء المساجد والمدارس ونشر اللغة العربية والثقافة الإسلامية، وبدأ الطلاب يتوافدون إليها لطلب العلم. أصبحت قسطنطينة منارة للعلم والإيمان، ومركزا حضاريا
في شمال أفريقيا. ساهم انتشار الإسلام في تغيير حياة سكانها. تحسنت أحوالهم المعيشية، وانتشرت بينهم الأخلاق الإسلامية كالتسامح والتعاون والتكافل الاجتماعي. تعد قصة دخول قسطنطينة في الإسلام نموذجاً للتعايش والتسامح بين الأديان والثقافات. لم يلجأ المسلمون إلى العنف، بل اعتمدوا على الحوار واحترام عادات السكان. عامل المسلمون إخوانهم الجدد معاملة حسنة، وكفلوا لهم حرية الدين، وحفظوا حقوقهم. أصبحت قسطنطينة رمزاً للتسامح والتعايش السلمي بين المسلمين وغير المسلمين. تعد قصة فتح قسطنطينة إحدى أهم المحطات في تاريخ الجزائر، ونقطة تحول كبرى في مسيرة انتشار الإسلام في شمال أفريقيا. لم تكن قسطنطينة مجرد مدينة فتحت على يد المسلمين، بل كانت بوابة دخل منها الإسلام إلى الجزائر، ومنها انطلق إلى باقي أرجاء المغرب العربي. وتظل قصة قسطنطينة رمزاً للتسامح والتعايش بين الأديان والثقافات، ونموذجاً يحتذى به في نشر السلام والمحبة بين الشعوب. وتذكرنا قصة قسطنطينة بأهمية الحوار والتفاهم بين الحضارات، ودور الإسلام في نشر قيم العدل والمساواة والتسامح.